ازيكم عاملين ايه؟ النهارده الفيديو بتاعنا عن العدسات وازاي تلبسيها وازاي تخلعيها وازاي تحافظي عليها، وقبل ما تستخدميها هتعملي ايه، وبعد ما تشيليها من عينك هتعملي ايه. ايه المحلول اللي ممكن تستخدميه معاها، ايه هي انواع العدسات. كل حاجه عايزه تعرفيها عن العدسات هتلاقيها موجوده معايا في الفيديو. عشان كده العدسات نوعين، عدسات نظر وعدسات تجميليه. طبعا العدسات النظر دي اللي هيكتبها لك الدكتور لما تروحي تكشفي، وبتكون مصممه لعينك انت بس، بتتعمل على حسب نظرك، على حسب الرؤية بتاعتك، وبتكون ليكي انت لوحدك مخصوص. لكن العدسات التجميلية بتكون بتتباع في اي مراكز من مراكز التجميل، في اي محلات من محلات مستحضرات التجميل. وبتكون برضو انواع، في عدسات يومية وعدسات شهرية وعدسات سنوية. قبل ما نحط العدسات في عينينا هنعمل ايه؟ اول حاجة لازم تغسلي ايدك كويس جدا وتعقميها كويس جدا، تغسليها بالمية والصابون وتعقميها. هتنشفيها كويس قوي. وقبل ما تستخدمي العدسات ممنوع منعا باتا ان انت تحطي اي كريم تدخليه جوه عينك. بتحطي العدسات وانت غاسله وشك وغاسله ايدك. اي حاجه عايزه تحطيها بعد كده من كريمات او من مكياج بتحطيها بعد ما تركبي العدسات في عينك، علشان هتبقي مغمضه عينك وتبداي تحطي الحاجات دي من بره. فهتضمني ان مفيش اي حاجه تدخل جوه عينك من كريمات او من مكياج تضرك وانت حاطه العدسه. طبعا الكلام ده للبنات اللي لسه مبتدئه وما لبستش عدسات قبل كده، لكن لو انت متمرسه في الحكايه دي وعلى طول بتلبسي العدسات هيبقى عادي جدا معاكي، لان انت هتبقي عارفه القواعد كويس جدا، وواثقه ان انت مش هتدخلي اي حاجه في عينك، فهتقدري ان انت تحطي كريماتك ومكياجك وبعدين تلبسي العدسه. بلبس العدسه واجي اقلعها، هشيلها فين؟ بنشيلها في حاجات شبه دي كده. دي بتبقى مخصصه للعدسات، بتكون رخيصه جدا. دي بتيجي مع المحلول بتاع العدسات كده كفري جوه العلبه بتاعته، او لو انت عايزه تشتريها لوحدها من محلات مستحضرات التجميل بتلاقيها. سعرها رخيص جدا، يعني ما بتعديش ال10 جنيه. بتجيبيها وبتميزيها، هي بيبقى فيها لونين، وساعات بيبقى مكتوب عليها واحدة رايت ار والتانية ال ليفت، علشان تميزي ان دي العين اليمين ودي العين الشمال وما تلخبطيهمش بعد كده مع بعض. نستخدم العلبة دي كده على طول اول ما نشتريها؟ اكيد لا، العلبة دي لازم تتغسل كويس جدا بالمية، مية سخنة علشان تتعقم، وبعدين تنشفيها وتغسليها بالمحلول بتاع العدسات، علشان تضمني ان المية لو كان فيها كلور او فيها اي حاجة ممكن انها تكون مضرة لعينك، ان محلول العدسات هينقيها من اي حاجة. وبعد ما بتشطفيها كويس جدا بالمحلول تبداي ان انت تحطي فيها العدسات بتاعتك. عند انضف نوع محلول انا بفضله وهو رينو. ده افضل محلول جربته في حياتي، انا بقالي كتير جدا بلبس عدسات وجربت كتير من المحاليل بتاعة العدسات، ده اكتر واحد عجبني. الحجم بتاعه بيكون كبير قوي وبيقعد معايا بالسنين، مش مجرد سنة واحدة، بيقعد معايا بالسنين، لان انت بتاخدي حبة صغيرين جدا منه يا دوب تحفظ لك العدسة بتاعتك. وطبعا مش بتسيبي العدسة في العلبة بتاعتها لغاية ما تنشف، انت بتشيكي عليها كل يومين علشان تتأكدي ان هي لسه متغطية بالمحلول بتاعها. ولو المية بتاعتها قدمت بترميها وبتحطي بدلها محلول من اول وجديد تاني، علشان تغيري المحلول اول باول. للبنات اللي عينيها على طول بتكون جافة، فمش بتستحمل انها تحط فيها العدسات، او لما بتيجي تحط العدسة فعينيها بتوجعها وبتفضل تدمع، عندي ليكي حلين. هما نوعين من القطرات، كل واحد فيهم بيستخدم لحاجة. اول حاجة ده اسمه بولي فريش، ده علشان جفاف العين، لو انت حاسه ان عينك ناشفه هتحطي منه قبل ما تلبسي العدسه. وممكن وانت لابسه العدسه ولو لقيتي عينك مثلا مضايقاكي او انها نشفت جوه عينك، تقدري ان انت تحطي منه واحده هنا قطره هنا وقطره الناحيه التانيه، هتحسي ان انت عينك بتتنفس ومش مضايقاكي خالص. تاني قطره معايا اسمها بينوكس، القطره دي فيها نسبه بينك، دي للبنات اللي هي مش بتستحمل تلبس العدسه اصلا، فبتحط هنا نقطه والناحيه التانيه نقطه، بتروح عامله كده كبنج بسيط خالص للعين تخليكي تلبسي العدسه بسهوله. الاتنين انا مجرباهم ما فيهمش اي ضرر، بس ما تستخدميهمش يوميا. تقدري تستخدمي دي اللي هي بولي فريش يوميا، انما التانية دي لا، لانها فيها نسبة زيت. يلا بقى يا ندى ورينا ازاي بتلبسيها وازاي بتقلعيها، انت اتكلمتي كتير قوي، انا لازم اتكلم كل الحاجات دي علشان تبقوا على دراية باي حاجة قبل ما تحطوا العدسات في عينيكوا، علشان تبقوا فاهمين ايه الصح وايه الغلط، ايه الحاجة اللي المفروض تعملوها وايه الحاجة اللي لا. دلوقتي بقى يلا بينا نشيل العدسات اللي موجودة في عيني الأول، وأقول لكم إزاي إن إحنا بنغسلها بالمحلول بتاعها وبنشيلها في العلبة بتاعتها، ونلبس نوع تاني ونجربها وأوريكم إزاي بتتلبس في العلبة. قربنا بقى الكاميرا شوية علشان تبقى الصورة أوضح. دي العلبة بتاعت العدسات اللي أنا لابساها، مكتوب هنا ار أهو رايت. هبدأ إن أنا أفتحها، جواها في المحلول اللي أنا كنت حاطة فيه العدسة من قبلها. يلا بينا نشوف هنقلعها ونعمل إيه بالمحلول ده. بصوا علشان تقلعوا العدسة بكل سهولة، بتيجي عند عينك من هنا وتنزليها لتحت،
وبصباعينك الاتنين بتبرقي وبتمسكيها كده. طلعت. خلاص انا شلت العدسة اهي، دي فيها عدسة ودي ما فيهاش. بنعمل ايه في العدسة دي؟ بنحطها كده، هبعد شوية الكاميرا، كده في كف الايد، وناخد المحلول اللي كان محطوطة هي فيه، هنكبه كده في ايدينا. تمام. وتبدأي تعملي كده بصبعك اهو، تغسليها تطلعي منها اي شوائب. تمام. احنا طبعا غاسلين ايدينا كويس جدا قبل ما نستخدمها. وتروحي اخداها كده بطرف صوابعك، وتيجي عند العلبة بتاعتك تروحي حطاها زي ما خلعتيها. تمام. وبعد كده هتبدأي ان انتي تحطي فيها المحلول بحيث ان هو يغطيها اهو كده اهو. تحطي كمية محلول كويسة جدا لغاية اما تتغطى معاكي. وكده نبقى احنا قلعنا اول واحدة. هنعمل نفس الحكاية في التانية، هنفتح التانية الناحية التانية بتاعة العين الشمال اهو. تبدأي ان انتي تنزلي عينك كده، تبرقي وتمسكيها بطرف صوابعك اهي. اتشالت في ثانية واحدة، في ثواني كانت اتشالت. هنبدأ ان احنا برضو نغسلها بالمحلول ونحطها في العلبة بتاعتها. العدسة اللي انا كنت لابساها هي فريش ليدي، كانت لونها عسلي، خفيفة جدا على العين وما بتتعبش خالص. ندخل على النوع التاني واللون التاني. دي العين التانية اهي. هبدأ ان انا احطها على صبعي ده وهو ناشف تماما اهو. وهفتح عيني كده وهدخل العدسة، يا دوب تلمس عيني هشيل صبعي، العدسة اتلبست بكل سهولة. ولا تعبتني ولا وجعتني ولا صعبة ولا بتقشعر ولا اي حاجة من اللي انتوا كنتوا بتقولوها لي في الكومنتات قبل كده. طريقتها سهلة قوي وجميلة جدا. بس خلي بالكوا ان لون العدسة لازم يبقى لايق مع اللوك اللي انتي لابساه، لايق مع هدومك، لايق مع الميك اب اللي انتي حاطاه. يعني دي بصوا فاقعة قوي، بتبقى محتاجة فرح، مناسبة، محتاجة فستان سواريه مثلا. مش بينفع تتلبس بالنهار كتير. انما العسل اللي كانت قبلها بتبان ان هي كده رقيقة وخفيفة. فيعني خلوا بالكم من الحتة دي قوي، علشان في بنات بتنزل الصبح بعدسات الوانها غريبة وفاقعة جدا، فبتبقى بتخوف في النهار. ف يعني خلي بالك من الحتة دي، وشوفي كل عدسة هتتلبس امتى وايه الهدوم اللي هتليق عليها. هنبدأ نشيل دي، هوريكم الطريقة تاني بتاعة الشيل، وبعدين ندخل على اللي بعدها اهو. بتشدي عينك على تحت، تمسكيها بطرف صوابعك وبتشديها عادي خالص اتقلعت. هعمل كده في العين التانية واشيلها في العلبة بتاعتها واجرب معاكم اللون التاني. هندخل على العدسة اللي بعدها، ودي كانت من ديسيو، لونها أخضر. بنات كتير قوي بتشكر فيها وبتحبها، بس أنا بصراحة مرتحتش فيها. أهو نفس الطريقة اتلبست العدسة عادي خالص. أنا مرتحتش فيها لأن أنا لما قعدت بيها فترة طويلة قوي في خلال اليوم وجعت لي عيني وجابت لي صداع. سلوتيكا وفريش ليدي الاتنين كانوا تحفة، انما ديسيو معايا ما جاتش معايا سكة. في بنات تانية بتحبها عادي خالص. مش لازم بقى البس العين التانية علشان ننجز. هشيل دي واحطها في المحلول بتاعها واجرب معاكم اللي بعدها وهي كانت فريش لوك ولونها ازرق. ونفس الطريقة اهي اتلبست. يعني اللون بتاعها بصوا تحسوه ان هو طبيعي مش اوفر قوي، وفريش لوك من الماركات الحلوة قوي اللي عجبتني وريحتني. وهنيجي عند اخر واحدة معايا وهي ماركة دهب. اللون بتاعها زي تركواز كده شوية ازرق فاتح اهي. اهي اللون بتاعها جميل جدا، والدرجة دي كنت أول مرة أجيبها. يعني الدرجات التانية جبت منها قبل كده كتير، بس دي كانت أول مرة أجيبها. وبتدي شكل حلو قوي مع الميك اب اللي هو يعني لو مثلا رسم عينك أو حاطة دي ما تمشيش مع عدم المكياج ده، هي عايزة رسمة عين تكون حلوة. لكن دهب نفسها حلوة جدا ومريحة فوق الوصف. نرجع بقى للون عينينا الطبيعي ونكمل. طيب في بنات لما بتيجي تلبس العدسة بتحس انها مش قادرة تستحملها وان في حاجة يعني ازاز جوه عينيها. الحالة دي بتكون العدسة مقلوبة. بتبدأي ان انت تعدليها على الوش التاني وتلبسيها، هتلاقيها عادي خالص معاكي ومش بتتعب ومش بتوجع ولا اي حاجة. النقطة دي كنت عايزة اقولها لكم من البداية بس نسيت. بالنسبة لي اكتر الماركات اللي حبيتها كانت سولوتيكا، واوحش الماركات اللي ما حبيتهاش كانت ديسيو. ممكن تختلف من عين لعين تانية، انا عيني ارتاحت على النوع ده، عين تانية غيري ممكن ترتاح على الديسيو عادي خالص. شوفي ايه اللي يريحك واعمليه.
لمّا تيجي تحافظي على العدسات لازم زي ما قُلت لِك ما تسيبيهاش تنشف، تحطيها على طول في المحلول وتغيّري لها المحلول أول بأول، وقبل الاستخدام زي ما قُلنا بنغسل إيدينا كويس أوي، وبعد الاستخدام لمّا بنشيلها بتغسليها بالمحلول بتاعها وبتحطيها في محلول جديد. كده ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب يكون عجبكم. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير للفيديو في كل مكان عشان يوصل لأكبر عدد من البنات، وسبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم مني كل جديد أول بأول. لو عندِك أي استفسار سيبيه لي في comment وأول ما أشوفه هارُد عليكِ على طول. شكرًا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.